السلام عليكم، وادعكم لايك للفيديو واشتراككم في القناة تشجيعا لنا للمزيد من العطاء والتألق. يعاني أغلب الناس من مشاكل نزلات البرد خصوصا مع اقتراب فصل الشتاء، فعدوى البرد أو الإنفلونزا تتنقل عبر الهواء من الشخص المصاب إلى آخر. إليك علاج طبيعي قديم لعلاج مخاطر الرئتين طبيعيا. المكونات: نصف كيلوغرام من الجزر، 3 إلى 4 ملاعق كبيرة من العسل الحر الطبيعي، ماء. قطع الجزر واسلقه مع الماء حتى يصبح طري. اهرس الجزر بالشوكة ثم أضف العسل والماء وامزج جيدا حتى الحصول على خليط متجانس. خذ 3 ملاعق صغيرة من هذا الشراب في اليوم حتى تتحسن حالتك الصحية. أتمنى الشفاء للجميع. دمتم سالمين والسلام عليكم.